Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد اليوم. الفيديو ديال اليوم عندنا الجزء الثاني ديال لا بواط ا ميرفي. هذا الجزء غنشوفوا فيه لا فيش دو ليكتور. لا فيش دو ليكتور كتكون جامعه مجموعه من لي زانفورماسيون اولا المعلومات اللي خاصكم تعرفوها على لو رومان، وغادي نشوفوا لو جونغ دو رومان، وغادي نشوفوا نتعرفوا على الكاتب اولا ليكريفان ديال لو رومان. وكنتمنى بانكم تركزوا معايا مزيان في هاد لي زانفورماسيون اللي غنعطيكم اليوم، حيتاش مهمين جدا في الامتحان ديالكم. اول حاجه غنشوفوا هي لو جونغ ليتيرير دو لا بواط ا ميرفي. هاد السؤال كيتحط بزاف في امتحان الجهوي. دونك الا طرحوا عليكم السؤال اكيل جونغ ليتيرير ابارتيان سو رومان ولا سي كوا لو جونغ ليتيرير، لو جونغ ليتيرير اللي عندنا هنا هي اوتوبيوغرافي. غنشوفوا شنو هي اوتوبيوغرافي. L'autobiographie هي un genre littéraire qui est un récit dans lequel quelqu'un raconte sa propre vie ou une partie de celle-ci. هنا الكاتب هنا كيعاود على حياته الشخصيه او جزء من حياته. المثال ديال لابواط ميرفي، احمد السفريوي كيعاود على الطفوله ديالو، جزء من حياته en s'appuyant sur sa capacité d'analyse. هنا وهو احمد السفريوي ادولت كي اناليزي في راسو، كي اناليزي في لي زيفينمون اللي دازو في الطفوله ديالو. L'autobiographie, elle doit répondre à certaines caractéristiques. باش تكون عندنا اون بيوغرافي خاصها تريسبكتي واحد لي كونديسيون اولا واحد الشروط. اول شرط عندنا لو باكت اوتوبيوغرافيك، اولا بحال كي دار وعد اوتوبيوغرافيك. هنا لوتور سونغاج ا راكونتي توت لا فيريتي. هنا الكاتب كيوعد القارئ انه غادي يعاود كاع الحقيقه اللي طرات. ثاني نقطه هي récit en prose racontant la vie d'une personne. هنا ديما في لو رومان ولا في لو تكست ولا لو ريسي اوتوبيوغرافيك ديما كنلقاو لا بروميير بيرسون دو سينغولير جو لوتور كيهضر على راسو، وما كيعاودش لينا بالضروره جميع الذكريات ديالو، ولكن كيختار الذكريات اللي بغي يعاودهم. ثالث نقطه هي ليدونتيتي انتر اوتور ناراتور اي بيرسوناج برينسيبال. في ان ريسي ولا ان رومان اوتوبيوغرافيك عندنا لوتور هو لو ناراتور، هو لو بيرسوناج برينسيبال. شنو هو لوتور؟ لوتور هو هذاك اللي كيكتب، اللي كيكتب لو تكست. اي سي كوا ان ناراتور؟ ان ناراتور عفوا هو هذاك اللي كيراكونت ليستوار، اللي كيعاود ليستوار. ولي بيرسوناج برينسيبال هو الشخصيه الرئيسيه في القصه. دونك هنا عندنا احمد السفري وهو الكاتب وهو الراوي وهو الشخصيه الرئيسيه. هنا عندنا رابع نقطة perspective du récit. هنا عندنا دي فاي فيان في ليستوار ما بين الماضي أحمد السفريوي كطفل وأحمد السفريوي أدولت، أحمد السفريوي حاليا. باش غادي نعرفوا إمتى كيكون الكاتب كيهضر على الطفولة ديالو والحاضر ديالو. كيكون كيهضر في الماضي غتلقاو لامبارفي ولو باسي سامبل، وفي كيكون كيهضر في الحاضر عندنا لو بريزون. وسا سيغ ا اناليزي في كيكون كيهضر في البريزون سي en faisant des analyses ou en commentant sur sa vie d'enfant. دابا غادي نشوفوا لي ريسي كي سون بروش ا لوتوبيوغرافي، لي ريسي اللي كيشبهوا لوتوبيوغرافي. عندنا لو جورنال انتيم. شنو هو جورنال انتيم؟ هو ان جورنال كي ريديجي او جور لو جور، كنكتبو كل نهار بنهار. لوتور يغلات لي في كوتيديان دو سا في بريفي، كيعاود على اليوميات ديالو، هو بحال دفتر اليوميات، كنعاودو كل نهار اشنو طرا لينا، اشنو داز منا، وكنكومونطيو. Non, la mémoire. حتى la mémoire كتشبه l'autobiographie. غير هو la mémoire elle est rédigée par une personne influente وune personne اللي مؤثرة واللي شاركت في الحياة السياسية أو الاجتماعية في الحقبة ديالها. هنا لوتور كيعاود على لي في ماركون. وعندنا لا بيوغرافي. عندنا كي قلنا لوتوبيوغرافي كنهضروا على راسنا. لوتوبيوغرافي اون راكونت لا في دون تيرس، كنعاودوا حياة شخص ثالث، كنعاودوا حياة شخص اخر ماشي نفسنا. دونك هادو هما لي غيسي اللي كيتقدروا يتغلطوا لكم مع لوتوبيوغرافي. دابا غادي نتعرفوا على احمد السفريوي، غنشوفوا معلومات عامه عليه. احمد السفريوي ني اون 1915 تزاد في 1915 فاس، مات في 2004. كاتب مغربي، écrivain marocain. قرا في ليكول كورانيك ومن بعد مشى ليكول فرانسيز، المدرسه الفرنسيه، puis le collège de Fès. من بعد il a assuré des fonctions dans la fonction publique، خدم مع الدوله، ولا écrivain par la suite من بعد. ولو بروميير رومان ديالو هذه خاصكم تعقلوا عليها، لو شابلي دومبر. سي اول رومان عند احمد السفريوي. وكتب لا بواط ا ميرفي، ميزون دو سيرفيتود و جاردان دي سورتيلاج.
دابا غنشوفوا لا فيش دو ليكتور. لا فيش دو ليكتور جامعه كاع لي زانفورماسيون اللي كيتحطوا ضروري ما يتحطوا لكم في الامتحان الجهوي ولا الامتحانات ديالكم. دونك ركزوا معايا مزيان في لا فيش دو ليكتور، هي مختصره ولكن عامه جامعه جميع المعلومات. الوغ اول حاجه غنبداو بها تيتر دو لوفر، لا بواط ا ميرفي. هذا يقدر يجيكم سؤال بليد ولكن كاينين اللي ما كيجاوبوش عليها. نون دو لوتور احمد الصفريوي. لو سيكل لو 20e siècle, القرن العشرين. date d'écriture écrit en 1952. La boîte à merveilles تكتبت سنة 1952. date de parution publiée en 1954. نشرات سنة 1954. genre littéraire كي قلنا هو un roman autobiographique. Le narrateur سيدي محمد enfant de 6 ans, parfois سيدي محمد l'adulte. Le narrateur هو شكون اللي كيعاود القصة. سي عندنا سيدي محمد دي فوا كنلقاو بان لونفون اللي كيهضر وبعض المرات كنلقاو لادولت اللي كيهضر. اسباس دو لاكسيون سي لا فيل دو فاس. هادشي كامل الاحداث طرو في مدينه فاس. دوغي دو لاكسيون اولا المده اللي داروا فيها لهاد الاحداث بريسك اون اني، تقريبا عام. عندنا 3 سيزون، 3 الفصول، ليفير لو برينتون اي ليتي، الشتاء الربيع والصيف. لي بيرسوناج برينسيبو عندنا هو سيدي محمد لو ناراتور، لاله زبيده ماماه، لا مير، المعلم عبد السلام، لو بير الاب. لي زيفينمون بيرتورباتور اولا الاحداث اللي غيخربقوا القصه، لا روين ولا الفايت ديال لو بير qui a perdu son capital dans le souk. Le père كي غنشوفوا في لا سويت في لي ريزومي il va perdre son capital في لو سوق وغادي يسافر لا مونتاgne les environs de Fès pour travailler باش يجمع الفلوس. دينومون اولا النتيجه الاخرى. عندنا المعنى ديال دينومون جايه من لو نو، عقده. دينومون هو حل العقده، زعما حل المشكله اللي عندنا، حل ديال لا بروبليماتيك ولا المشكل اللي وقع لينا، هو رجوع الاب اي لا ريوفيرتور دو لا بواط. و سيدي محمد غيعاود يحل لا بواط ا ميرفي ديالو. وهنا غنشوفوا لي كونتوني دو لا بواط. لا بواط فيها دي زوبجي اوردينير اي ايتيروكليت، هما اشياء غير متجانسه واشياء عاديه. symbolisme et fonction de la boîte. La boîte pour le narrateur, pour Sidi Mohamed, c'est un moyen d'évasion. هو مكان اللي كيقدر يهرب فيه من الحياة الواقعية du monde réel. grâce à sa boîte il se sent moins seul et moins triste. حتى هو سيدي محمد كي غنشوفوا في الرواية هو طفل وحيد، ديك لا بواط كتخليه اقل وحدة واقل تعاسة، حتى هو كان طفل تعيس، طفل تريست. هنا عندنا لي تيم اولا المواضيع. هاد المواضيع خاصكم تركزوا فيهم بزاف حتى جينيرالمون كيكون واحد من هاد المواضيع اللي كيتحط في لا برودكسيون ايكريت. دونك المواضيع اللي تجبدوا ولا كيون ايتي انتامي في لا بواط ا ميرفي هي لا سوليتود، لونفانس، لا فامي، الوحده، الطفوله والعائله، ليكول تراديسيونيل، لو بون فوازيناج عفوا، لا سوليداريتي انتر لي فوازان، العائله والمدرسه، المسيد، المدرسه التراديسيونيل اللي كانت بكري، لو بون فوازيناج هو العلاقه ما بين الجيران، لا ريليجيون، الدين، لا سوبرستيسيون، الخرافات، لا بوليغامي وهو تعدد الزوجات، ليماجينير اي لو ريف هو الخيال والحلم، لي كونديسيون ديال فام هي وضعيه المراه. هنا عندنا لو ريجستر دو لونغ، عندنا ريجستر كورون راه غتشوفوا في فيديو عندنا ديجا في القناه شفنا فيه لي ريجستر دو لونغ. كاين لو لونغاج كورون، سوتوني ولا فاميلي. هنا عندنا لونغاج كورون، الا بغيتو تعرفوا المعنى ديال ديفينيسيون ديال لونغاج كورون غتلقاوه في فيديو غنخليه لكم في رابط الوصف. بوين دو فيو دو فوكاليزاسيون، بوين فيو انترن، عندنا سيدي محمد سي الي انترن داخل القصه. Le temps des verbes, l'imparfait et le passé simple, le temps du récit ou le présent révèle souvent la présence du narrateur adulte. حنا عندنا هذا لو رومان في l'imparfait et le passé simple، في كيكون كيحكي على الماضي ولكن فين سيدي محمد لادولت كيبغي يدير شي كومونتير ولا شي اناليز كنلقاو لو بريزون. لو نومبر دي شابيتر عندنا 12 شابيتر في لا بواط ا ميرفي. بون لي زامي كنتمنى نكون فتكم في هاد لا فيديو، وما تنساوش غادي تلقاو بلوس دانفورماسيون على لا بواط ا ميرفي في فيديوهات الاخرى. غادي تلقاو لي ريزومي وغتلقاو الدروس على لي ريجستر دو لونغ، لي فيغور دو ستيل اللي كنا شفناهم سابقا. ما تنساوش تخليو لي كومونتير وديروا جيم وتبارطاجيو مع صحابكم باش حتى هما يستافدوا.